هنحكي بقى حكاية سعيد. كان يا مكان يا سعد يا إكرام، ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. صلوا على رسول الله، وكل اللي يسمعنا يصلي على رسول الله عليه الصلاة والسلام. صلي يعني موسى نبي وعيسى نبي، وكل من ليه نبي يصلي عليه. كان في قرية كبيرة، بلد كده كبيرة كده على البحر كده على النيل، كان فيها ولد اسمه سعيد. سعيد ده كان دايما يكذب كتير قوي، والناس كلها يعني لو راح في حته يجي يقول اه ده انا ايدي وجعتني، ده انا وقعت، تيجي امه تمسك ايديه يقول لها هي ده انا كنت بضحك عليك. لو خد قارب ونزل بيه البحر يقف في وسط البحر ويقول جاي جاي الحقوني، ده انا هغرق، ده المركب مخرومه، الناس تجري عليه يقول لهم هي ده انا بضحك عليك وبهزر. وفلان يجري عليه وفلان يجري عليه، لحد هوب ما جينا في يوم من الايام ربنا نفخ في صورته ونجح في المدرسه هو واصحابه. فراحوا اصحابه قالوا له ايه؟ كان معاه صاحبه واحد اسمه اشرف واحد اسمه محمد. قالوا له يلا يا سعيد نتفسح حلاوه ما نجحنا. قال لهم طب تيجوا ناخد قارب وننزل النيل نتفسح. قالوا احنا هنركب اشرف ومحمد. قالوا هنركب مع بعض. وسعيد قال لا انا هركب لوحدي في مركب لوحدي. ونزلوا. طبعا قعدوا ساعات تروح وساعات تيجي، والنهار خلاص قرب يضلم. وكل شويه سعيد يشاور لاصحابه مبسوط، وفجاه بيبص لقى المركب بتاعته مخرومه. قال يا حيرتي يا ديرتي اعمل ايه؟ اتصرف ازاي؟ قعد ينادي يمين وينادي شمال ويصرخ يمين ويصرخ شمال. راح جه اشرف ومحمد قالوا لا ده بيضحك علينا، يلا سيبك بقى منه، يلا احنا نروح لحسن ده الليل قرب يجي. يلف شمال يا عم فلان ما يردش عليه، يا عم فلان ما حدش يرد عليه عشان هو بيكذب، عارفين انه كذاب. سابوه. جه عليه الليل وهو في الاخر سلم امره لربنا وفضل ساكت ومستني رحمه ربنا بقى ان حد ينقذه. معديه مركب كبيره قوي في البحر، شاور لهم ناس بقى ما يعرفوهوش وما يعرفوش ان هو بيكذب، شاور لهم انقذوه. ربنا كتب له السلامه، وعشان ربنا كتب له السلامه قعد يفكر اول ما راح البيت وراح قال ايه؟ انا اللي عملت في نفسي كده ومش هكذب تاني ابدا، والتوبة من دي النوبه، ده الكذب ده بيودي في 60 داهيه وكنت هموت ومحدش كان مصدقني، ده انا مش هعمل كده تاني ابدا. وكل ما يقابل حد يقول له انا مش هكذب تاني ابدا. وخبط على البيوت بيت بيت طول ما هو ماشي ويقول لهم انا مش هكذب تاني، والناس كانت كريمه وصدقته وقالوا له خلاص ادام مش هتكذب تاني واعترفت بغلطك وقلت ان انت كنت غلطان احنا مسامحينك. فاللي يعترف بغلطه الناس كلها تسامحه. وتوتة توتة فرغة الحدوتة، حلوة ولا ملتوتة؟